يعطيكم العافية. كيفكم؟ كيف صحتكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد اليوم، سهرة صيد مع الشباب. جايبين دود من عند خينا العراب عبد الناصر، وشوية قريدس، وجايين نشوف شو بده يطلع معنا اليوم. شوفوا الشباب. شو بك؟ مسخرة؟ يا الله، شو بك؟ كان ضارب معك شيء؟ هيدا معنا هون بيتر حسونا. لك ليه بتحط ايدك بوجه الكاميرا ليه؟ معنا هون شادي ابو حميد. خيي. هلا ما فهمنا، هلا هو بيعمل لك العمرات وانت بس تصطاد؟ انا اعمى. ها؟ انا بعين وحده، يعني هو ايدي اليمين وانا ايده الشمال. انا ايده تاع العمرات. بنكمل بعض خيي. احلى شباب. هون هادي، وهون معنا الدودات تاع عبد الناصر، دود حي. هاد ضويل شوي، هلا فوق ضويل شوي هون، علوش ضويلة هون شوي. هاد الدودات اللي شايفينهم، هذا اقوى طعم للسمك. دودات عايشين، ايوه عم يتحركوا، شفتوا كيف؟ هذا اقوى طعم. لنشوف اذا حياكل معنا شي سمك او لا. يا شباب الحمد لله، بعد نطرة ساعة وقد ساعة، ما هيك ساعة، الحمد لله الحمد لله انتصرنا. اخذنا سرغوس معتبر. هاتي خيي شادي. خيكم شادي يا شباب. حنتصور كلنا معه للسرغوس هذا، حنتصور كلنا معه، الا ساعة ما اخذنا سمكة. وقفوا كلكم يا شباب عم نتصور، وقفوا كلكم حدوا، يلا وقفوا كلكم، وقفوا كلكم، وقفوا كلكم يا شباب. شو صار مشهور؟ صور صور محمد حده للسرغوس، تعال يا محمد صور حد السرغوس، تعال تعال تصور حد السرغوس، تعال. يا انا كلنا حناكله، ناي حناكله هلا للسرغوس. ليك ليك ما شاء الله ما شاء الله، شو ثقيل، وجعته ايده لهادي. وهذا سرغوس صغير. استنح، ارده على المي. ابو حماد علي لنشوف علي. هذا تاني سرغوس معنا اليوم عالطعم القريدس. ابو حماد شو هالوحش شايله؟ لك شادي. وين الصنارة الثانية؟ شو حلقين لك؟ لا بايدي. برافو برافو برافو. يلا هاي تاني سرغوس. حركوا ليه؟ اليوم السهرة والعارف على الشباب. ارجينا شو عمل؟ ضوي يا ايوب لشوف، ضوي عليها. يعني هيدا السرغوس رقم 3. والع اليوم مع الشباب، ضويلة على محمد، ضويلة على محمد. ضويلة. ينزق الجميع. يعني تحرك تحرك. هسا يفكرونا شاريينه. بلشوا الشباب، بلشوا ياكلوا سمك، بلش السمك ياكل. ارجيني يا شادي، حمول شو ارجيني. يا عين يا عين يا عين، وين على اليوم؟ يا شادي شو الخيط؟ الخيط شو الخيط؟ fluorocarbon. fluorocarbon شو؟ شو اي عيار؟ ها؟ 20. 20. والطعم؟ قريدس. والسنارة؟ 9. سنارة 9. وبلشوا ياكلوا. اليوم البحر في لقة. السرغوس معروف، السرغوس بس يكون اللقة، بس يكون في لقة ورغوة على وجه المي وبحر عالي بياكل. هلا مثل ما سامعين حوالينا البحر كتير عالي اليوم، بس سراغيس عم تاكل. هلا ما شاء الله الشباب متوفقين. وهلا محمد خلص ما بقى يعبي له راسه البلدية. يلا يلا عادي، الله يستر حيجيبها بقبرص. شلوف. ما شاء الله جابت حبة ال100 متر. خذ الازرق. سكر لنشوف هلا شو بده يجيب. يلا ما بقى تحرك اكثر من هيك عشان ما تسخر. يلا خلص خلينا نشوف شو بده يجيب. كنا عم نشيل شيء على البلدية. قرب شوي علي، قرب لهون علي عشان بين. رجع شوي لورا انت، رجع رجع لهون، صور هون. هاي ما كنا عم نشيل شيء على البلدية، شو اسمه، عملنا عمرة اللي هي العمرة تاعيتي اللي انا بعملها، صنارة فوق وصنارة تحت التقال، وجبنا حبة نايلون. ما في شيء وصل الطعم على الارض، كانت ماكلة. طعم الدود. ارجينا ارجينا يلا. هيدي سمكة النايلون، حطها شوي. هاي يا شباب سمكة النايلون كلها شوك بس طيبة. في ناس كثير ما بتحبها بس والله سمكة طيبة. هاي للشوي قصة كبيرة، حطها حطها. يلا بيتر يلا. كالامار، كالامار عم تجرجر على الكالامار يا بيتر. يلا كالامار. لا مش كالامار، كالامار. يا رب يلا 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 يلا. لا يلا فلتت حبة مع بيتر، فلتت حبة مع بيتر. هلا بيتر عم يعمل casting على الباراكودا، ضربته مرتين، هاي الثالثة هلا.